الشركات بتتعمل الأول والّا الشغل بييجي الأول؟ في البداية خلّيك تبقى فاهم كده إن الموضوع ده شبيه شوية بالبيضة الأول والّا الفرخ. أنا شايف إن الفرخة الأول، أنا شايف إن الشغل ييجي الأول. لمّا الشغل هييجي الأول أنت أي دخل هيخش لك بيدخل لك دخل صافي حتى رغم ندرة الشغل. اللي بيفكر إن هو يفتح شركة الأول هو بيفكر في كده من منطلق إنه ييجي لي عُملا فيلاقوا مكان وكلام من ده. طيب أنت كلت إيه بقى عشان تشرب عليها؟ آآ يعني أنت دلوقتي فتحت شركة وكلّفت وصرفت والكلام ده كلّه وعملت إدارة وبتاع ما أنت عايز بقى يعني ما هو الحاجة تعمل صح ما تتعملش يعني. آآ طيب المصاريف اللي أنت صرفتها دي هتستردها بعد قد إيه؟ لازم تفكّر بالطريقة دي. اللي باحكيه لك ده غلطات أنا وقعت فيها زمان. و وحاجات أنا بنفسي جرّبتها يعني. آآ كنت فاكر الأول إن أنا عشان أدخّل شغل لازم يبقى عندي مكتب أو يبقى عندي شركة. ف فلمّا يكلمني عميل أقول له تعالَ لي في المكان الفلاني، فأبقى بقيمتي وبوضعي وبتاع. لقيت إن أنا باصرف أكتر ما بيخش لي، وبالتالي في البداية أنا فشلت في ده. ولذلك أقول لك أنت الشركات بتتعمل لمّا الشغل بيزيد، لمّا الشغل بيكون أكتر من طاقتك التصميمية. أنت مثلًا أنت واحد بتعرف تعمل 4 تصميمات في الشهر، أنت هتجتهد إن أنت ده أنا باتكلم طبعًا عن الناس اللي عايزة تعمل الbusiness الخاص بيها. أنت هتبدأ تجتهد كتير أوي علشان تدخّل شغل وتدخّل عُملا وأنت بطولك. لمّا تدخّل لك شغل أو عميل وأنت بطولك وتاخد افترضنا ده أرقام مجازية، إن أنت لو عندك شركة هتاخد في التصميم 20,000 جنيه ولو أنت بطولك هتاخد 5,000 جنيه، فصدّقني ال5,000 جنيه قدْرك. لإنّك لن تتحمّل المصروفات اللي هتكون عندك في البداية وأنت لسه بتبدأ. لن تتحمّل فكرة سنة ميلاد المشروع، إنّك تقعد سنة كاملة على الأقل أنت بتصرف على المشروع من غير انتظار أي دخْل، أي دخْل فعلي. يعني أنت محتاج تبقى معاك تغطية لسنة كاملة. اللي أنا باقوله ده باقوله عشان ينقذك، علشان ما تغلطش الغلطة دي. واللي أنا باقوله ده باقوله للناس اللي لسه هتبدأ في المهنة، والناس اللي لسه متخرّجة من هندسة، والناس اللي متخرّجة من فنون تطبيقية ولسه بتفكّر ت ت تتجمّع هي وأصحابها ويفتحوا مكتب وبتاع وحماس الشباب الجميل ده. أنا بانقذك من إنك تُقع في الغلطة دي. لو أنت عملت كده بالفعل ربنا يوفقك ويكرمك. و وفكّر بأسلوب مختلف شوية عن اللي أنا باقوله دلوقتي. فكّر قُل الدخل اللي بيخش لك متوسطات إيه ومعدلاته إيه. لو لقيت الدنيا تمام كمّل، مش تمام الحق تراجع. لو الدنيا مش تمام الحق تراجع. وتراجعك ده مش إن أنت توقّف خالص، لأ تراجعك ده يعني تعيد تصحيح الخطة. لأن الحقيقة أنا باكره المبدأ بتاع إن أنت تخش مجال وتتراجع فيه. ده معناه إن أنت ما حسبتش كويس من الأول، وده هيأثّر عليك سلبًا في نفسيتك. إنك هتحس إن أنت كل ما تخش مجال بتخرج منه. في ناس بتعمل كده كتير أوي، كل شوية تلاقيه شغال في شركة عمّال يتنطط. على قد ما هو بيكتسب خبرات، على قد ما هو كل ما بيروح مكان مختلف عن اللي قبله ما بيطوّلش. ده أصلًا حتى الشركات بتبقى قلقانة منه يعني. تقول له: "أيوه إيه اللي خلاك تسيب هناك؟" وبتاع وكلام من ده، "وما لحقتش تقعد." وحاجات كده. وما فيش شركة أنت بتكمّل فيها. فعلى قد ما بيخلّيك تكتسب خبرات كتير، على قد ما أنت بتفضل دايمًا بتبدأ من الأول وبتفضل دايمًا مُحبَط نفسيًا وحاجات كده. نرجع تاني للموضوع بتاعنا نتكلّم على إن أنت تبدأ إنك أنت تعمل شغل الأول. فال5000 اللي أنت هتاخدها أدرك من ال20 ودي أرقام مجازية، أدرك من ال20 لإنك بتاخدها صافي. أمّا ال20 أنت هتاخدها أنت دافع 3 أضعافهم أصلًا إيجار وبتاع وكلام من ده. ودافع أكتر من 3 أضعافهم قبل كده عشان أصلًا توضّب المكان اللي أنت واخده وحاجات كده وانتقالات وبتاع. فإذًا أنت ابدأ الأول إن أنت تجمّع الشغل بتاعك وتشوف أنت طاقتك التصميمية قد إيه. لقيت نفسك الوضع مستقر معاك، الوضع مستقر معاك على إن أنت تاخد مثلًا طاقتك التصميمية 3 تصميمات في الشهر، بييجي لك كل شهر 3، 4 تصميمات، 3، 4 تصميمات والوضع ده ثابت ما لا يقل عن 6 شهور. فعايز تتوسّع هنا نقول ابدأ بقى فكّر في إنك تفتح شركة وتفتح مكتب وبتاع وربنا يكرمك. وبرضه الخطوة ما بتتاخدش كبيرة مرّة واحدة. أنت اشتغل على قدرك. يعني مش لازم تقوم فاتح أحسن شركة في أحسن مكان. لأ، أنت كده والّا كده أحسن شركة في أحسن مكان. أنت مش أول ما تنُط وتعمل كده هتلاقي العُملا اللي بتدفع ملايين جات لك. لأ، أنت تبدأ واحدة، واحدة والعميل يكبر أو نوع عميلك يكبر معاك واحدة، واحدة.
بييجي لك بقى كَم شغل، فتبدأ بقى تعيّن ناس إن هي على حِس الشغل ده. الدبان أنا ما أعرفش أنا باقعد هنا ليه والله كل مرّة، على حِس الشغل بيخش تبدأ إن أنت تنظّم العملية دي، وتبدأ إن أنت تتوسّع، وتبدأ إن أنت تعيّن موظفين، وتبدأ إن أنت تدخّل شغل أكتر، وبالتالي آآ تكبر مع الوقت. ولكن منطلق أو فكرة إنك تروح أول تجري وتفتح مكتب وبتاع أنت كده صدّقني بتخسر، وبتخسر كتير أوي، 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 ومش حاسب خطوتك صح صدّقني. إلا بقى لو أنت معاك تcover الكلام ده، دي قصة تانية بقى، ده موضوع تاني، ده موضوع تاني. لكن أنا باتكلم عن الناس اللي هاحُط وبتاع، ما ينفعش تحُط كل فلوسك في حاجة تقعد مستني بقى، ما ينفعش. ده مبدأ أصلًا في الاستثمار أو في الbusiness عمومًا يعني. ما ينفعش فلوسك كلها تتحط في حاجة واحدة، ده غلط، لإنك احتمالية إنك تكسب أو تخسر منها 50%، 50%. ويؤسفني إني أقول لك احتمالية الخسارة أكتر. يعني أنا باكلمك في المنطق 50، 50، يا تكسب يا تخسر. ولكن يؤسفني أقول لك احتمالية الخسارة أكتر، لإنك لسه بتبدأ، ما عندكش خبرة، وحاجات كتير أوي، في اعتبارات كتير أنا باقولها لك من باب إني عدّيت بالكلام ده زمان أوي، وما لقيتش حد يقوله لي فباقوله لك. يا ريت يكون الفيديو ده فادك أو غيّر شوية من مفهومك، آآ بدل ما تخسر. مش باخوّفك، إن شاء الله ربنا يرزقك ويوسّع عليك، بس أنا عايزك تاخد الموضوع واحدة، واحدة. إن شاء الله في شغل كتير الحمد لله، و طول ما أنت موجود هتلاقي رزقك موجود. أنت اسعى بس، وسعيك يبقى سعي صحيح، مش تسعى غلط. مش تروح تحط كل فلوسك في حاجة أنت لسه مش عارف أولها من آخرها، وبعد كده تقول أصل أنا سعيت وخسرت. لأ، أنت جزء كبير أوي من السعي إنك تفكّر وتستخدم العقل اللي ربنا سبحانه وتعالى مدّيه لك.